علاش رخصة السكن دارت في 2023 يناير؟ السبب الرئيسي اللي بالي هو الدولة ما عندهاش الميزانية كافية، راه مكملين غير بالصبر وشوية ديال الفرونسي راكم عارفين. دونك الا جات لقات هذوك الشقق كاملين اللي كاينين في السوق دابا ودارت عليهم الدعم ما غاديش تقدر يعني تعطي الدعم المباشر. هادشي علاش داروا هاد الخطة هادي باش يلاه بين ما تبناو الاخرين وكاينين شقق قلال ويبقاو يعطيو بشوية بشوية. السبب الثاني يا سيدي قالت لك الوزيرة بان دوك المنعشين العقاريين اللي كانوا بناو هذوك الشقق وما تباعوش ليهم بغات هي تلقى لهم الحل، يعني يدبروا راسهم اللي ما دارش شي منتج اللي هو زوين وفارض راسو وباع في السوق راه ما عندها ما دير ليه. المهم هاد القرارات هادو تسببوا في واحد المشاكل اللي هي كبيره، بحال كتلقى الشقق ديال 30 مليون كاين غير في الضواحي ديال المدن ولا في المدن الصغرى، الشقق اللي ما بين 30 و70 قلال بزاف، يعني بالكاد غادي تلقاهم. وهذا القرار ديال رخصه السكن ديال 2023 حرمت الناس يشريو دوك الشقق اللي كانوا تبناو شحال كان الثمن ديالهم مزيان وكان الثمن ديال مواد البناء باقي ما طالعش، ولهاد العامله مزيانه تحرموا من هادشي. عندنا شقق وبقع استثماريه رائعه. مرحبا بالجميع وما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو وشكرا.